انت بالعودي كتقول ريبه الوداد، الوداد راه ما ريباش. ها رئيس خرج قال لك ما كاينش ما لقيتش imprimante. لا، هو زيد. شويه. زيد. ما كانش عندها imprimante، جاوبني انت. دابا هو اللي ريب الوداد، هو هاد الكلمة اللي قال ديال imprimante. عندك انت هادشي بالعودي. قبلتي انت على راسك تقول يقول الوداد. وعندك. قبلتي على راسك يقول الوداد. شوف، ما عندهاش imprimante. شوف، قبلتي على شوف. راسك يقولوا عنده سبعة اللعابه. لا ولا ولا. هذه وداد هذه اللي كيهضروا عليها، اللي ما عندوش شوف، جوج العصار. شوف كيف ولا حنت سعيد ناصري ما كاينش اللي يجاوبو. اسمع، يقول اسمع. اللي بغى. شوف، شوف. شوف. شوف اسمح لي. أستاذ، شوف. اسمح لي. انت الوداد اللي كان كيهضر عليها انت عيت منا شوف، شوف. ماشي هي الوداد اللي كنعرفوا. لا حول هذه ولا وداد قوة اخرى، إلا بالله. ماشي هي الوداد اللي كان، لان لا يعقل بشوية، يجي بشوية، ايت منا بشوية. ويقول لك لقيت. علاش؟ وحيقول اللي بغى. والترح. حقه. لا، يقول اللي اسمح لي. بغى. لا، اسمح لي. الواقع شيء وهو شنو لقى شيء اخر. لقى. انت هضر معايا، انا هضر معايا، شوف. الخطير هادشي اللي كتقول. دابا انت انا ما قلت والو. خليتي انا قال ايت منا. كلشي، خليتي دابا كلشي. واش أنا قلت شي حاجة من وبقيتي عندي؟ لاصق imprimante، imprimante. واش أنا قلت شي حاجة من وحنا عندي؟ غنوقفوا هاد لا، لا، الكره واش أنا- والوداد ريب على imprimante ديالك. bien sûr ريب على اي imprimante. حيت ملي يجي رئيس يقول صافي هاد عندك الهضرة، الحق راه اصاحبي. مشكلة كبيرة. صافي عندك راه ما مشكل يمكنش كبير. اصاحبي، راه ما مشكل يمكنش. مشكل ما يمكنش. كبير جدا. ودوزها هكا بحال ما عطاوك ومشكلة والو. بالعودي، راه ما عندك يمكنش. الحق، مشكل. أو جيت لقيت الوداد اللي كنا كنقولوا اللعابه ما وصافي، الحياة غتوقف عند هاد جوج كلمات اللي واخا قلتي. نكمل. انت اش غتكمل؟ وبارك. صافي. ساليتي انت، الوداد رابت وما كايناش. ما قلتش أنا، الواقع هو اللي كيقول. حيت جراو على امين بناش. ما قلتش انا، الواقع هو اللي كيقول. وكل شيء فهمتي؟ ماشي مصيبه. انا قلت لك قارن اشنو الوضع اللي كان ملي كان امين وقارن بين الوضع اللي كاين دابا. وهاد امين اللي كتهضر عليه والجمهور هما اللي غيحكموا. واحد خرج على الوداد وقصاها. لا، ما خرجش. علاش هادشي كله وقع؟ امين حيت قصاها. وما كون ما قصاهاش قصاهاش. ماركاو جوج، شوف، والسيناريو كلشي شافوا، العالم كامل شافوا. ماشي امين اللي قصى الوداد، صافي عندك حق. راه العالم كامل شاف السيناريو شنو فيه. بوحدك اللي شتي الودادين، والله ماشي فينا هاد الهضرة اللي كتشوف. oui، شافوا غا وداد ما عندناش imprimante. شافوها. وشافوا وداد كانت فيها سبعة. شافوا غا انت. دابا هذه فرقه يتكلم على رئيس كيقول لك الوداد، انا جاي عارف فين جاي، فين جاي. جاي فرقه ما عندهاش imprimante، فين جاي؟ جاي فرقه عندها سبعة. ملي كنقولوا اللعابه ما مخلصينش، لا، كلشي مخلص. 78000. شكون اللي قال لك؟ هو قال فمو، قلت انا، قال لك لقيت 78000، 7 مليون 800 ديال فين كاين المشكل؟ وفين ملي كنقول اللعابه مخلصين كيقول لك لا، كلشي مخلص، كلشي مزيان. ناصري كيجبد فينا، والناصري اش كان كيجبد؟ خلي 7 المليار و800. هي كان كيجبد، راه ما فيهاش غير اللعابه استاذ، ما فيهاش غير اللعابه. واش كريدي؟ واش كريدي ولا ماشي كريدي؟ السلام عليكم. 15 حج، فين كاين المشكل؟ 15 حج. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ ياك ما ندور عندك هنايا شوية نقول لك شحال عندك. مرحبا، دور. راه الزيت فاق الصباح، فاق الصباح قال لك راه عندنا 50 litige وكانت عندنا 70. كانت. واش بغيتي؟ علاش نقص الراجع؟ حيت كنهضروا حيت كتقول لي بحال راه الوداد l'exception. انا كنهضر معاك على الوداد. ها هو عندك باقي مضارب على تقرير مالي، تقرير مالي، تقرير مالي باقي مضاربين عليه اليوم غدا بعدو، مسودة الاولى، الثانية، الرابعه، السابعه. هذا هو العادي جدا. بغيتي تهضر مسودة. هذا هو العادي. يجي ولا ما نناقشوا، نناقشوا. دابا خلي الراجل، حنا ما كنهضروش، حيت ملي كنكونوا نهضروا على الراجل كنمسك الوداد. علاش تهضر على الوداد؟ حنا في الوداد. انت كتهضر على حنا كنهضروا على الوداد عادي. راه طنجه، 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 شو طنجه، طنجه راه حيدوا 7 المليار، هذا هو العادي. فين اش بغيتي؟ زعما قلتي يا قاع 7 المليار بحال راه زعما شي حاجة وقفت الحياه. لا، ما قلتش. عادي جدا. فين كاين المشكل؟ راه النصيري تا هو حيد الملايير. فين كاين المشكل؟ نقول لك فين كاين المشكل. فين كاين المشكل؟ حيت هو ملي كنا كنهضروا كنقولوا لعابه الوداد ما خلصينش، كلشي كيخرج، لا. اللعابه اللي كلشي مخلص، كلشي كذا. عادي. فين كاين المشكل؟ ما خرج جبران قال لك ما خديتهاش، راه جبران قال لك ما جيت الوداد كيكذب، كيكذب. لا، ما تقولش على اللاعب كيكذب، هو قال سلاح رسمي. ماشي هو، انا هو. كتقول انت اللي كتكذب. قالوا في بودكاست اصاحبي مع بني صاحبي اشري انت واش عارف كتقول لي هو كيكذب. هو قال. والتصريح ديالو رسمي، انا ما قلت والو. وانا عطيتك الحجة الهضرة اللي قال ما كايناش. علاش؟ ما عطيتكش الحجة بالورقة والحجه. قلت قال لك عمري ما خديت ريال، انا عطيتك شحال من الفلوس خدا. اش من الفلوس خدا؟ راه هو قال، هو فمو. فهمتي علاش ملي كيقول ايت منا لا صحيح، حيت هو كيقول حتى هذاك لا. الحجة انه خدا الفلوس. دير الحجه. لا حول ولا قوة الا بالله. دازوا ليه سميتو المحلات التجارية، يلاه دازوا في سميتو. وهو قال مليون. من نهار اللي جيت الدرهم من العصبة الاحترافية. ما كايناش هاد الهضرة، ما كايناش. انا ما قلتش كلامه. كتقول انت دابا كلامه بغيتي تقول القران كلامه. انا حيت عندي الحجه. اش من الحجة؟ الحجة انه خدا الفلوس من الوداد. ديال الفلوس؟ عطيتها لك. ديال الفلوس اللي خدا. لا حول ولا ديال الفلوس اللي خدا كتقول. انا واش شغلي؟ انا ما شغليش. اش قال هو؟ نهار اللي جيت الوداد ما خديتش درهم، انا عطيتك الملايين اللي خدا 100%، عطيتك فلوس اللي خدا صافي سالينا. مش كنا كنقولوا اللعابه ما مخلصينش، كلشي كيخرج لا شي ما كاينش، وبداو كيكذبوا الصحفيين وباغيين تشوشوا. الواقع بان، عادي راه كتهضر على اللي تبان استاذ، راه كاين فرق تبان، راه كاين فرق استاذ بين ال litige وبين اللعابه فاش كيخدموا كيتخلصوا. هذا هو العادي كيدار، لان اللعابه ما كيكونش كيتخلص وكيمشي ال litige، يعني راه ملي كان في الفرقة ما كانش كيتخلص. ما عاديش، كيفاش ما عاديش؟ عندك انت اللاعب ما كيتخلصش، عندك وراه انت اللي عندك عادي ان يكون عندك litige. هذا هو المصيبة. قولي فرقه وحده، فرقه وحده ما عندهاش litige، الاصل وما يكونش ال litige والوداد على الغلط مصيبة. والوداد، الوداد بال Champions League وبالقيامه راه بحال طنجه، اتحاد طنجه 7 المليار. نتوما الرجاء راه يلاه، راه يلاه كنعطي الامثلة، الرجاء نعطيك امثلة بالرجاء تتشبع، خليك في الوداد. ونديروا حلقة اخرى على الرجاء ونهضروا على التقرير المالي. انت كتقول لي الهضرة اللي قال البيرواي، علاش تهضر على البيرواي؟ وخصك تهضر على الاخرين اللي ما كيهضروش. ما نهضروا عليهم وما كيهضروش، هما ما كيهضروش. بيروين راه راجل خرج كيهضر، اما الاخرين حتى واحد فيهم ما كيهضر. دابا خلي الرجاء ناقشوه من بعد. سهل واخا تناقشوه الحلقة الجاية، ناقشوا الرجاء. انا بغيت نقول لك ان هاد الوداد، هاد الوداد اللي كتهضر على حتى 7 داكشي اللي كان كيتقال كاينش، كتبقى فرقه الناصري كيجبد 7 مليار كيجبد، راه الناصري مشى خلع ما مخلصينش 700,000 litige، 15 حج. ودابا عطيني 15 حج وانتم راه عندكم كيدخل 70 حج، 70 ماشي 15. كتقول لي انتم راه هذا هو العادي يا صاحبي، راه هذا هو العادي. هضر معايا، وراه هذا هو العادي. واحد السيد كتجيبو هنا وطنجه راه عنده 7 المليار ونص، طنجه ما لعب على والو عنده 7 المليار ونص. الوداد بالقيامة يلا عنده 7 المليار. الرجاء هيا راه 70 litige. السي الزيات قال لك عندنا 70. دابا هذا الشيء راه عادل الهالة حيد 4 المليار ونص وجا هو قال لك عندنا 70 litige، لقيت 70 litige. راه هذا هو الواقع، هذا هو العادي. الراجل هذا واحد. ثانيا كتهضر مع واحد اللي كتجيبوه هنا صحفي، ما كتجيبوش هنا باش تقول لي راه عندكم، سمعتي؟ راه كنهضر معاك كصحفي، ما كنهضرش. بغيتي تناقش الراجل ناقش معاك ملي تكون الحلقة ونجبدوا الموضوع. موضوعنا الوداد، خلينا في الوداد ناقشوا الوداد. حتى انا كنت كنهضر معاك عميد بن هاشم، من عميد بن هاشم ضربتي لي واحد الدورة ورجعتي لي النصيري ومشيتي لي كتقول لي فرقه ريبه. الوداد راه ما ريباش، قلت لك علاش الوداد راه ما ريباش. صافي بالنسبة لي ما ريباش، انا بالنسبة لي اما الوداد هو ما ريبه اللي كيقولوا هما. ها منخرطين خارجين، ها المشكل اللي كان وقع، ها الجمهور شنو كيقول. اي واحد حقه يقول اللي بغى. وقارن بين المرحلة ديال بن هاشم وقارن بين هذه المرحلة، الوضع الكامل كيفاش كان والوضع دابا، لا على مستوى النتائج، لا على مستوى الاجواء، لا على مستوى المشاكل. السلام عليكم. عندك الحق، غير هو هذا الوضع اللي قلتي عليه ديال امين بن هاشم راه دارو حيت كان حامية ايتمنى. نهار اللي امين بن هاشم قسى الوداد، هادشي كله اللي واقع دابا في الوداد بسبب الاقصاء ديال امين. هذه هي الخلاصة. وخسرهم الفتح، وخسرهم الجديدة، وخسرهم المغرب الفاسي، وغيخسرهم الماتشات الا قدر الله كانت النتائج اخرى. كتمنى انت مرة ما غيكونش ان شاء الله. وقال بن عبيد ضارب مع ايتمنى، وقال العسلسي صرفق هذاك ديال المغرب الفاسي، وقال المنخرطين بلاتي وقال راه كاين الفعل وردة الفعل على المنخرطين وعلى الصرفخو. ودابا دابا تجي تصرفق على الصرفخو، غنرجع معاك كنكمل وعلى الصرفخو. وقال المنخرطين هادشي كامل للمصلي. اذا هاد امين بن هاشم والله الا برافو عليه، والله الا برافو، والله الا برافو عليه هاد امين بن هاشم. الا دار هادشي كامل في الوداد والله الا برافو عليه، بالله برافو عليه. وترى امين بن هاشم كاين وخارجنا في رسمي كيقول لك مشينا نجيبوا 10 ايام حنا. امين بن هاشم كاين، علاش ما تتقصى؟ باقي كاع امين بن هاشم كاين وخارج رابح 9 الماتشات وخارج الناطق. فين هو الناطق اللي كان كيخرج؟ كان خدام مع امين بن هاشم. فين ما يكون شي ماتش خصنا نريحو. لا هو اللي كان كيدير déclaration ملي كيخرج. مور الماتشات ما سولو حد، سولتوه مشى عنده شي واحد سولو. لا ما بقاوش الصحافة، سالات الصحافة، ما بقاوش الميكروات، ما بقى حتى شي حاجة. ناطق رسمي كان خدام ورجع معاك لهذيك ديال العسل. قول لي اخويا شنو بغيتي تقول لي؟ تفضل. شنو كاين في التصرفيق؟ اشنو شفنا دابا هاد العسل؟ اشنو شفنا حنا الصباح؟ كان جالس ما عليه والو، شفنا جوج كيتناقشوا ويمشي العسل صرفقوا. علاش؟ صافي علاش؟ قول انت جيب الخبر كامل. علاش؟ انا شفت انا شفت الفيديو شنو فيه، غتقول لي شي حاجة اخرى. قول لي شكون هذه الحاجة الاخرى اللي وقعت، شنو هي؟ لا، نقول لك انا. لا، قول لي شنو هي انا ما الحاجة شفتش الفيديو. ها؟ انا ما شفتوش. هو ما شفتيش الفيديو، واش بغيت، علاش باغي تهضر؟ انا علاش باغي عيطت تهضر؟ للناس ديال فاس. علاش ما باغي شنو تهضر؟ وقع؟ قال لي عادل ما وقع والو، كان واحد l'accrochage بين واحد الجوج. واحد كانت عنده ردة فعل، الاخر كان عنده وصرفقوا. فعل. انا ما قلتش انت صرفقوا، ما شفتش الفيديو. شفتش انا الفيديو؟ كاين الفعل oui، حيت وردة عرفتي علاش الفعل. ما شفتيش الفيديو؟ علاش؟ حيت فيه مسؤول ودادي، ما يمكنش تشوف الفيديو فيه مسؤول ودادي، خصو تيكون رجاوي بهذا المنطق. باش بغيتي نبداو نهضروا عاد غتقول كاينة. وراه داروا فعال كاينة. وكذا. كاينة. هادشي كون كان بالمنطق ديالك انت اللي كتهضر معايا به، لان كون دابا كان أنا عمري ما شفت هادشي اللي في المنطق. الوداد، هادشي اللي في الوداد وقع في الرجاء. حلقات دابا تقرير مالي اش قايم، اش نايض عليه؟ علاش؟ فهمتي؟ علاش نايض؟ اش نايض عليه؟ علاش نايض عليه؟ اش نايض علاش؟ عليه؟ علاش؟ فهمتي؟ علاش نايض عليه؟ حيت فيه 3 المليار و400، هذاك الشيء علاش اللي نايض عليه؟ قانونيه، اللي قانونية تزاد في التقرير المالي، سمعتي؟ اللي قانوني قانوني؟ الشيء هذيك الهضرة اللي 3 كان المليار. كيقول بيروين. كنت نتمنى نكون في هذا الكرسي ونتناقش انا وياه، كنت نتمنى نكون هنا ونتناقش انا وياه. دابا 3 وغادي المليار. اللي كيقول لك راجع دابا 3 المليار من عكاش، الله يا ودي دابا. دابا نسولك سؤال، واش دابا 3 المليار قانونية؟ الا بغى تضاف في التقرير دابا المالي. سولتك انا سؤال، واش سولني سؤال قانونية؟ مقاد. انا قلت لك واش 3 المليار باش تضاف التقرير المالي. و400 باش تضاف اللي التقرير داروها المالي. عليه facture non كذا كذا. قانونية؟ قانوني. متاكد؟ اذا غادي تكون. متاكد مليار في المية، ماشي 100%. دابا غتكون في مليار التقرير في المية. المالي. دابا ما غتكونش لانه هو ما رفض اللي كاين قانوني. حقه هذاك. دابا 3 المليار و400 اللي دارت ليه لا. في انا facture non غنجاوبك باش parvenue تفهم السي عادل. واش قانونية؟ قانونية الا هو بغاها ان تكون في التقرير المالي، ما كاين لا متابعه قانونيه، لا حقا غنمشي العكاشه وردوني من الطريق. شغلك شوف شنو قال هو كيعبر على راسه وتهضر على التعبير ديالو. دابا هو عبر، انا ما نعلقش. ما خليه يعبر كيف بغا. علاش ماشي كتجيبني هنا؟ انت كتجيبني هنا واحد السيد دوا. زيد. غندير تعليق على الكلام اللي قال. حقي ولا ماشي حقي؟ حقك، زيد. انا كندير تعليق على داكشي اللي قال. مالو؟ صافي. قال لك خذ ما كتغطي لي العكاشه. انت انت ملي كان معاك وقلت لي واش في الاجتماع اتفقتوا، وقال لك عادل هذا، قال لك هذا واقع، ولكن ملي خرجنا الناس عاوتاني كيقولوا لي 3 و400، قال لهم حبس. 3 و400. اش بغيتي؟ يقول لهم حيت اتفقوا لتحت على هضره، طلعوا الفوق ولات هضره اخرى. اتفقوا عليها. شنو هي؟ كنتي معاهم انت، راه هو قال لك اتفقنا على هضره ان ثلاثة غتحيد، فاش طلعنا عاوتاني هضروا عليها. اش بغيتي؟ على ثلاثة غتحيد، اتفقوا على ان ديك الارقام. واش تبغي تضرب سميتو؟ راه هو قال لك اتفقنا. لا، ما قالش هاد الهضره، الفيديو باقي. اشنو قال؟ راه الفيديو باقي. اشنو قال؟ راه انت فاش سولتيه. دابا قول لي شنو قال. انا نقول لك اشنو قال. انت فاش سولتيه اشنو قلتي ليه؟ اشنو قلت ليه؟ واش اتفقتوا؟ اتفقتوا ان صافي غتقادوا الامور. تقادوا الامور. واحد هو قال لك اه. وخليني ندوي. زيد، يلا زيد. واش اتفقتوا غتقادوا الامور؟ قال لك اه. واش عادل هاله اللي قلتي ديك النهار ما قالش ليا كذا كذا، قال لكم كذا، قال لك هذا واقع، بمعنى حتى هذاك الشيء اللي قال علاش شنو هو اللي هذا واقع؟ علاش اتفقوا؟ علاش اتفقوا على جوج الحوايج. شنو هما؟ راه قلت لك ديك النهار الحصيلة الاجمالية ما تغيرش. واحد. و3 و400 تحيد. اي حاجة لا ما كانش تحيد اي حاجه، خليني نكون ودابا. لا حول ولا قوة الا 3 و400 وهذاك التقييم ديال اللاعبين والديون الاخرى، اي حاجة ما فيهاش متابعه قانونية ممكن ان تدار. انا كنهضر معاك من المبدا. وفاش طلعوا شنو قالوا؟ وفاش طلعوا شنو قالوا؟ قالوا هاد الهضرة اللي قلتي. دابا تخليني نكمل. دابا هو قول لي فاش طلعوا شنو قالوا، عاد قول لي شنو قالوا فاش طلعوا. فاش كان عندهم الاختلاف. اشنو فاش كان عندهم؟ وخليني نهضر باش نقول لك شنو راه. قول قول. كان الاختلاف هو ان بيروين قال لهم منين نطلعوا ما تعاودوش لينا هادشي من zéro، نطلعوا نقولوا للاخوان راه حنا اتفقنا تقادينا، حنا غنمشيو نقادوا امورنا، فهمتي؟ ناضوا هما بغاو يشرحوا للمنخرطين ها السيناريو اللي كان، هو ما قبلش ديك الهضرة، حقه ما كيقول ما بقاش يدخلوا داكشي. انا السؤال اللي عندي والمبدا، واش الا دخلات قانونية ماشي قانونيه، واش الا دخلات غتعرضوا للمتابعة القانونية؟ راه هو قال لك ماشي غتعرضوا للمتابعه، غدي ال COMANAV. حيت ما فاهمش التقرير المالي كيفاش كيدار، صافي، بكل بساطة مع كامل الاحترام ليه، لانه هو براسو في ال groupe ديال الرؤساء. دابا خليني من ال groupe، انا نهضر معايا على الهضرة اللي قال هو. قال لك راه دابا السؤال. راه كلامه اللي غنقول ماشي كلامي. شوف شوف شوف، عافاك عافاك، دابا هو كيقول لك 3 و400 غديني العواكش. غلط غلط، ما كنقولش كيكذب، كنقول غلط. صافي سالينا. وهذيك 3 و400، هذيك 3 و400، انا من هنا كنقول لك كمبدا، واش تدخل في التقرير المالي قانونية ولا لا قانونيه؟ لا لا، ماشي تدخل في التقرير المالي، واش غتدخل في facture non parvenue؟ تدخل في facture non. معلم، صافي معلم. التقرير المالي. صافي، عندك الحق. بشرط. صافي، عندك. يقبلوها هما الا بغاوها. صافي، عندك الحق، صافي صافي. وسول. سالينا سالينا، 5 دقائق خدينا. سمحي لي اختي دنيا، سمحوا لي. شكرا لك خويا في العودي، تحية كبيرة لفاطمة والنوفل هذا عادل عمر كيحب. شكرا، الله يعاونكم، ديما مغرب.